ما يصير تحكي، شنو ما اتدخل؟ ما يصير. مجانك تدخل، ما اريد، ما اريدكم، ما اريدكم. انت تحكي وياه. ما انا اصلا ما اوصل البيت، انا اصلا ما اوصل البيت، ما اريده. شنو ما تريده؟ ما اريده. اللي ما تريده شنو هو؟ ما اريد يوم. سوينا واحنا ما مسوينا، ارجع. يوم ما اريد. ارجع، جايينك يقولوا لك. ما شنو الحل؟ شنو؟ احنا نطلع من البيت وانت تعال اقعد، نطلع من البيت. ما اريد شلون. طيب. والله 4 ب5 تنزيلات. يعني 4 ب5 تنزيلات، تنزيلات. ما اريد شلون. يابا يلا يلا، 4 ب5. ما اريد، مجاني تتدخل. شنو ما اتدخل؟ امي لا امك. امي هي. ها؟ مثل ما امك هي لا امك. تتدخل. ما اتدخل. لا تتدخل. لا اتدخل. لا تتدخل. لا اتدخل. لا تتدخل. لا اتدخل وغصبا عنك. هاي امك، هاي امك، بوس نعالها، يلا. حرام هيك قاعد تسوي بينا، ليش هيك؟ تتعاطر علينا وغارب، ليش؟ ما اريد. ليش ما تريدنا؟ ما أريد. مو احنا اهلك، اهلك. ما اريد، ما قليل سويتي بزوجتي؟ يعني ولد يعوف امه، شنو يعني، شنو هذا؟ قليل سويتي بزوجتي يوم؟ ليش؟ يعني زوجتك شو مسوي احنا زوجتك؟ كل شيء ما مسوي لها. لا تحكي على زوجتي. ما مسوي شيء. لا تحكي على زوجتي، دير بالك. ما مسوي شيء زوجتك. سلام. ما مسوي شيء زوجتك انا. يلا. ما تسوي حلو زوجتك. ويانا، انا ما سويت شيء زوجتك، ما سويت شيء انا زوجتك. ما كان طالع، صار له شهر ما لا من ذات ابوه لليوم لا يسال، لا يخابر، لا يجي ولا يسال اصلا. ليش هيك تسوي؟ ليش؟ ليش؟ ما تريد امك لو زوجتك؟ هاي لا ما اريد. ما تريد. كلنا من ورا ما ليش؟ عايفنا صار له قد لا يجي ولا يسال، ليش؟ يعني احنا بحدنا بالبيت. بحدنا، ما عندنا احد، خلوه طلعوا عافنا. يلا ارجعوا ويانا ما اريد للبيت. شلون. ليش احنا بحدنا ما ما عندنا اريد احد؟ شلون. عوف شنو ما تريد؟ تسوي ويانا ليش؟ ابن عم. ليش؟ امي لا. يعني حتى لو انت ابن عم. امي لا امك. امنا كنا. ليش هيك؟ ليش هيك تسوي؟ ما اريد. خلى نروح يوم انت عندك. بوس راسي. ما ابوس راسي. بوس راسي. ما ابوس راسي. بوس راسي. ما ابوس راسي. بوس راسي. ليش يوم؟ ايش بيك؟ بوس راسي. زين اكو حل هسه، ما يخالف. شنو الحل؟ شنو الحل؟ أكو حل، خلنا حل. شنو الحل؟ حل. احنا نطلع من البيت، انت تعال اقعد في البيت واحنا نأجر لنا مكان بصف البيت مالتك. قاعدة بالبيت. مالي. ما يريدك هو. ما اريد. زين ليش هيك تسوي فينا؟ ليش بابا، هيك تسوي أمك فينا؟ هاي. ليش؟ ما اريد. انت مو منين وغيرك؟ الها الله. جنتك ونارك. والله ان كنا حبيبي. الها الله. لا تخلفتك وش للشارع شنو؟ إيه، هاي. شوف. امشي. بس هي؟ ولا يجي ولا كذا، مو خوش. ليش هيك تسوي يلا فينا؟ روحي يوم. ليش؟ روحي منا يوم. مو تطردني. يما قليل سويتوا بيه؟ سويتوا بزوجتي. ما اريدكم. تنزيلات 4 ل5، يلا روحي. تنزيلات. يلا روحي منا. لا تطيح علي. يلا خل تروح منا يلا. يعني فوق ما عايفنا. روحي منا. من مات ابوك لليوم ما شفناك ولا سالنا يلا ولا 4 ب5 تنزيلات. حرام عليك اللي تسويه، ما سوينا شيء. روحي منا يوم جاي اقول لك ما اريدك، ما اريدك، انا ما اريدك شلون. حرام اللي تسوي فيه. ما اريدك يلا. وانا امك. قليل سويتي بزوجتي؟ انا امك. قليل سويتي بزوجتي؟ انا امك. امك امك يا امي. امك. امك يا امي. انا امك. امك ايه. عايفنا بحدنا. من مات ابوك لليوم لا سؤال لا جواب، ليش؟ روحي يوم منا يلا. روحي منا. صغير وما ربتك. روحي منا. ما اريدكم. ليش؟ ما أريدكم. ليش؟ ليش؟ أنا باقي مزوجتي مالي. ليش؟ ما جاي تتدخل انا وامي. حرام عليك يا حرام. مريضة هي قدامك تصيح. مو انا امك. يما تنزيلات 4 ل5، يلا روحي منا. لا تصيح عليها. اي يما. مريضة يوم ها؟ فوق عين عايفنا. يلا يلا. لا يسأل لا يخاف. ما اريدك انا، ما اريدك يوم. ولا يسأل احنا. ما اريدك. 4 ب5 تنزيلات. ما اريدك، ما اريدك. 4 ب5، يلا روحي منا. يا مع الله. يما روحي منا يلا. روحي يوم منا. كان هسه مربي ابن اخوك. في الحقيقة مرات الكلمات تعجز عن وصف بعض المشاهد، يعني تكون مؤلمة أكثر، ويكون مرات يقول لك السكوت أبلغ من الكلام. لأن شاهدنا ردود أفعال للشارع اللي ما قبلوا عليه، وكانت طريقته جدا سيئة بالرد على والدته، تتوسل به حتى الصالحة. خلينا ناخذ رسالة وعبرة من هذا البرنامج، بأن أمك اليوم تشوفها قبالك بالبيت موجودة، باكر احتمال ما تلقاها. خلينا ننصح ويا أمنا ويا أبونا، نتعامل وياهم بطريقة صحيحة ومثالية. ترى احنا ماشيين بجال دعائهم، ودائما وين ما نروح هم يسألون علينا. تدعي لك الأم حتى إذا أنت زعلان عليها تقول يما الله يوفقك، فالله يوفقك. اعتني بأمك وأبوك، دير بالك عليهم. مشاهدينا، وصلنا إلى ختام حلقتنا اليوم من برنامج reaction. نتمنى كل ما.